لك يا جماعة الخير، لك نحن بسوريا كلياتنا أهل وقرايبين، وخشن اللي بده يفرق بيناتنا. الله يحييك. يا ابونا تفضلوا. يلا يا صبايا خفوها شوي، يلا يا عمو. حاتم حاتم، شو صار بالشاي؟ يلا رح يجهز. بتعرف يا ابو حاتم، على قد ما زعلانة على اللي صار، على قد مو فرحانة بضيوفنا. لك أنا ضيوفنا هدول، مو ضيوفنا هدول، أهلنا وناسنا هدول. ايه والله. هاتوا هات الشاي يلا. يلا يا عمو، يلا عجلي شوي. يا فوزية ونزلت لك على طاخ وطيخ، وهون بيوجعك وهون ما بيوجعك، وعلى صرخ كفوف، شي بعصايدي وشي بوش ايدي، وبتركك الواحد هيك ولون حول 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 هيك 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 ولحسه، بعدين دق لك واحد ودنت هذيك النطحه وخليه واحد الله وكيلك ما خليت حدا يعتمد.